السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اذكروا الله، ولا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا حلو جدا جدا، هتستفادوا منه كتير قوي ان شاء الله. مبدئيا كده الناس اللي بتكلمني يا مدام هبه امتى نجيب بط رمضان، عملت فيديو من كام يوم كده وقلت لكم امتى تجيبوا بط رمضان وتجيبوا اي نوع لرمضان. لقيت ناس معلقه لي كتير جدا، احنا برضو عايزين نعرف نجيب اي نوع ونجيب امتى ونجيب ازاي وسعره ايه ودورته كام وهنأكل علف صافي ولا لا. وناس تانية علقوا لي قالوا لي يا مدام هبه انت جبت الخمس ست انواع بط كلهم في فيديو واحد، ما فهمناش حاجه، اعملي لنا لكل نوع فيديو. فهعمل لكم النهارده لكل نوع فيديو، ونبدا النهارده بالبط الفرنساوي البيور اللي هو قدامكم ده. حبيت ابدا بيه لان اكتشفت ان في ناس كتير جدا ما تعرفوش، ناس كتير جدا ما تعرفش يعني ايه بط فرنساوي بيور، وبتقول اهو بكيني زي الانواع البكيني وخلاص. لا يا جماعه الخير، هو مش بكيني وحطوا تحتيها 1000 خط، مش بكيني زي البكيني اللي احنا بنتخيله. لقيت حد معترض معايا من اخواتي المتابعين وبيقول لي بالعكس انت ازاي مش عارفه تميزي ان البط البكيني ده احسن واطعم بط. انا ما قلتش طعمه وحش، لكن قلت سمين جدا. البط البكيني اكتر بط بيشيل دهون عاليه جدا جدا، لدرجه ان انت لو بتربيه وما عرفتيش تخدمي في اكله كويس هتذبحيه هتلاقيه عباره عن جلد على لحم، بقى الجلد على عظم بس مفيش لحم خالص. حتى لو في لحمه هيبقى طبقه خفيفه جدا جدا تحت الجلد، لكن جلده كتير جدا وسمين جدا. بمعنى طب ما هو في ناس تقول لك طب ويعني يعني ما تبقى الفرخه سمينه؟ هقول لكم حاجه يا جماعه، البطه سمينه او الفرخه سمينه دي لها ناسها، لكن لو حد نفسه ياكل بط كده يعني هو ممنوع من السمين، لو اكل حته من البط دي هتعلي الكوليسترول عنده وهيبقى سمين جدا عليه. مش البط اللي في الفيديو، لا البط اللي انا بقول لكم عليه اللي هو البكيني العاده، اللي هو البكيني العاده. طب في ناس بتحبه وفي ناس بتحبه عشان بيبقى رخيص شويه، اللي هو الكتكوت بتاعه بيبقى رخيص شويه عن التاني، بيستغلوا البط الفرنساوي البيور، لكن مش عارفين ان الغالي ثمنه فيه وال3 جنيه مش هيفرقوا، بالعكس ده ال3 جنيه هيفرقوا معايا في 2 كيلو لحم، فرق البطايه دي عن البطايه التانيه. اما بالنسبه بقى للناس اللي قالوا لي في بط بيتربى بيكون زفر جدا وغالبا هيكون هو البط البيور، عايزه اقول لك نوع البط، انت لو جايبه البط المرجان او السوداني او البلدي زي ما بتسموه عندكم، هو اصلا اسمه بط بلدي، في ناس بيسموه سوداني وفي ناس بيسموه مرجان وليه كذا اسم. لو انت جايبه البط ده اللي هو يعتبر انضف لحم ممكن تاكليه او انضف بط ممكن تاكليه، واكلتيه بطريقه مش مظبوطه او طريقه مش كويسه، هتلاقي نفسك الدنيا باظت معاكي تماما. هتلاقي ان فعلا طعم اللحم زفر جدا والبط ما يتاكلش، لكن التربيه بتبقى عامل اساسي على طعم البط. شايفين البط اللي قدامكم ده بط مسكوفي ما شاء الله ونتايه بلدي ما شاء الله، بيبقى لحمه حلو جدا. انا لقيت واحده قبل كده بتقول لي بتاخد مني بط كده بالشهر، يعني دكارين 3 في الشهر مع الفراخ مع البيض مع الحاجات دي مع الحمام، فبتقول لي انا نفسي اجرب المسكوفي من عندك وخايفه اجرب مره تانية لاني جربت من حد ولقيت البط ما يتاكلش، المسكوفي ما يتاكلش حرفيا. ازاي يا ست الكل؟ ده البط المسكوفي ده من انضف واحسن اللحم اللي ممكن تاكليه من لحوم البط، انضف بط ممكن تاكليه البط المسكوفي، لحمه حلو جدا جدا. قالت لي لا ده انا جبته لقيت كاني باكل حاجه زفره جدا، لدرجه ان احنا مش كنا طايقين ريحته في البيت وبقينا نبخر مكاننا. قلت لها طب خدي كده نتايه من عندي مسكوفي جربيها، لو ما عجبتكيش شيليها ارميها بقى من نصيب او حظ الكلاب او القطط اللي في الشارع، لكن لو عجبتك هاخد حسابها وهتطلبي منها تاني. بالفعل دبحت لها نتايه بط كده وبعتها لها، ما رضيتش ابعت لها دكر لان انتوا عارفين دكوره المسلمين. جازفنا بالنتايه وقلنا نشوف الدنيا هتبقى ايه معاها، ويا ترى هيعجبها ولا هي اصلا مش عاجبها طعمه من البدايه. جازفنا بالبطه واديت جربيها يا حاجه وقولي لي طعمها، والله قسما برب العزه من وقتها بقالها سنه تقريبا كده ما بتاخد غير البط المسكوفي بس. فمش اي تربيه يعني ان البط ده طعمه وحش او اي اكل يعني ان البطه دي مش كويسه او لحمها مش هيبقى كويس. فالناس اللي واخده فكره غلط عن الفرنساوي البيور تربي البط على طريقتي، على طريقه الفيديوهات. انا اي معلومه او اي حاجه بنزلها للبط بنزلها لكم، اي حاجه بنزلها لطيوري بنزلها لكم على القناه. فرب البط على طريقتي ودوقي طعم البط. والله العظيم الناس بتتصل عليا تسالني على البط البيور امتى هتطلعي البط، احنا ما كناش بط زي ده،
طعمه ولحمه جميل جدا، مفيهوش دهون، كأنك بتاكلي لحمة جزارين كده، مش لحمة بط خالص. كبدة وقناصة كبيرة جدا جدا، والبطاية فعلا بتشيل وزن عالي وبتدبح بدري جدا. طيب الفرنساوي البيور ده سعره ايه، وبياكل علف صافي، وبياكل لحد امتى، وايه نظام الفرنساوي البيور؟ اول حاجه كده الفرنساوي البيور دي بطايه النهارده عامله 30 جنيه سعرها، ان شاء الله يبقى في نزول الفتره اللي جايه، لكن في الطبيعي ما بقاش سعرها نفس السعر ال 30 جنيه. في الطبيعي اصلا بتبقى من 10 ل 15، لكن عشان احنا موسم، وموسم يعني اقول لكم ايه، الموسم اللي احنا فيه ده اللي هو ضرب كل الاسعار معانا، فالبطايه سعرها 30 جنيه، تعتبر اقل من المسكوفي ب 10 جنيه وب 11، واقل من البلد من المولر المحلي ب 10 جنيه كمان. لكن البطايه دي يا جماعه مناعتها قويه جدا جدا جدا، بتاكل علف صافي، بتاكل علف لحد عمر 20 او 25 يوم، بنبدا نخلط لها بعد كده. ممكن تنزلي نسبه صغيره من العلف مع البرسيم والرده والدشيشه والعيش. واكلها موفر جدا جدا، مناعه قويه جدا جدا، تربيه غير مكلفه لانها ما بتحتاجش اي ادويه خالص خالص، ولا بتحتاج تدفئه، ولا بتحتاج لمبه حتى عشان تشوف تاكل. يعني البطه دي بتشم كده عفوا، او اي بط عامه بيشم كده ريحه الاكل وبيجري عليه ياكل في الضلمه عادي جدا. يعني البطايه دي لما نربيها هتبقى بطايه مش متكلفه علينا اصلا. طب احنا مش هنكلف، بس طعمها اخباره ايه؟ افضل واحسن من المولر بكتير قوي. الناس اللي جربوا طعم المولر وقالوا لك بنجيب المولر عشان جربناه حلو، فلو انت جربتي ده مش هتجيبي مولر تاني. اول حاجه كده مميزات البطه دي عن البطه المولر ان هي بتشيل وزن زيها زي المولر بالظبط. سعرها اقل من المولر في سعر السن الصغير، ما بتاكلش علف صافي. حتى لو انت قطعتي عنها العلف شويه، يعني مش قطعتيه بقى اللي هو الحركه اللي انت بتروحي شايله العلف خالص عن البط، ده بتعمليه مع البط المولر. ففي الغالب كده تلاقي البط المولر ينتش في بعضه ويبدا ياكل في بعضه، لان العليقه بتاعته مش متوازيه خلاص. لكن في الطبيعي جدا في البط اللي قدامكم ده اللي هو البيور، لو منعتي عنه العلف فما بياكلش في بعضه، ولا بيعضعض في بعضه، ولا الكلام الفاضي ده. هو فيه هرمونات او جينات كده بتطلع الريش بدري جدا. تلاقي البطايه عندها 45 يوم ومقفله ريش كامل وبتقول لك اذبحيني انا جاهزه كده. كمان مميزات البط ده ان هو عظمه بينشف بسرعه جدا جدا، مش زي المسكوفي. برضو المسكوفي بيبقى على عمر شهرين ما تعرفيش تذبحيه، لان بتلاقي العظم بتاعه ده عباره عن قراقيش لو تعرفوها، اللي هو العظم الشفاف اللين. لكن دي عظمها بينشف جدا ويبقى عظم صلب كده من عمر الشهر. يعني لما تذبحي البطه تحس ان البطه دي بقى لها 3 شهور عندك، واخده سن فوق سنها وحجم فوق حجمها، وبدون تكلفه بالمره. ده مميزات البط الفرنساوي البيور. يعني انت ممكن تنزليه قبل رمضان بشهر ونص او شهرين، يعني على اول رجب تنزليه هيقعد معاكي رجب وشعبان، وتذبحيه قبل رمضان ب3 4 ايام كده، لو انت مش حابه تنزلي في الموسم او في الفتره اللي احنا فيها دي. فاسرع بط ممكن تربيه هو نفس البط اللي قدامكم الفرنساوي البيور، حجم وطعم حلو وسعر ارخص سعر في البط النهارده. وكمان ما مناعه قويه جدا جدا، يعني ممكن تربي دوره واثنين وثلاثه ما يموتش منك بطايه واحده. ده مميزاته. عيوبه ما فيهوش غير عيب واحد بس، العك، ان هو بيعك كتير جدا، وده طبعا في غالب الحال يعني ان هو اي مشتقات البط البكيني بيحب العك. اما البط المسكوفي نشهد له كده ان هو ما بيعكش ولا بيغرق الدنيا ولا بينزل